السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الجزء الثالث الآن. لسه على التنصيب ما انتهينا منه، رجعنا من المحل اللي توقفنا عنده. لأن عملت الفيديوهات قصيرة لأنه بعض الإخوان يعني اشتكوا إن الفيديوهات الشرح اللي بعمله بيكون طويل، أحيانا ربع ساعة نص ساعة، فما يستطيعوا إنهم يحملوا الفيديو. فقالوا إذا كان ممكن تعمل الشرح مختصرة وفترة التسجيل قصيرة، ونحن تحت أمرهم إن شاء الله، ما عندنا أي مشاكل. الآن ناخذ الأمر هذا، نعمل بيست اللي هو systemctl restart libvirt. اوكي، عملنا الريستارت. الآن نعمل الانيبل، يعني انيبل انه كل ما تشغل الجهاز حيشتغل الكي في ام مباشرة معاك من دون اي امر ريستارت او اي حاجة. بيست enable live. اوكي، الان نشوف الستورج حالة اوكي بيست. اوكي، لاحظ عندك الاخضر الليبفارت شغال سيرفر، عندك اكتف. اوكي، ما عندك اي مشاكل، كله شغال. نشوف الامر هذا الان، نضيف الامر هذا اللي هو الدومين كي في ام. اوكي، هانتر بسيط كله، يعني كيلو بايت معين. يس، طبعا هنا تعليق بتغيير الاسم. طبعا هنا الاسم فؤاد، فانت غيره على هنا، غير اسمك او وضع اسمك، لكن هنا في الجهاز عندي اسم المستخدم فؤاد. اوكي، كذا الان انتهينا من تنصيب اللي هو الكي في ام. طبعا دائما لما تنتهي من تنصيب الكي في ام يجب لازم انك تعمل ريستارت، اعادة تشغيل النظام بالكامل. فهنعمل اعادة تشغيل النظام الان ونشوف مع بعض عند العودة ان شاء الله.